كالمهيمن ينخل لفعلها تاتا النطق وانت لما ولدت اشرقت الارض وضاء بنورك الافق فنحن في ذاك الضياء وفي سور وسد الرشاد نحترق اللهم انا نسالك بجاه الممدوح عندك والمادح ان تعظم حظنا من ذلك النور والضياء وان تهدينا الى سبيل الرشاد يا مصطفى من قبل نشاه ادم والكون لم تفتح له اخلاقه أيروم مخلوق صنعك بعدما أسنى على أخلاقك الخلاق اللهم صل على سبق ناصر العاقب بالعاق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره متى في داجيل بهيم جبن يلوم السعيدي المتوقد فمن كان أو من لا يكون كأحمد نظاما للحق أو نكالا لمريده أغر عليه بنبوة خاتم من الله برار يلوه ويشهد والضمن إلى اسم النبي لاسمه إلى قال في الخمس المؤذن أشهد وشق له من اسمه ليجله فذو العرش محمود وهذا محمد تحدي به ناقة لنعه مفتدرا بالبدر كالبدر جلى ليلة ظلمي وفي طافي أوسع بردتي بايع لم الله من لين وين كرم إن رسول الله سيف يستدعى به مهند من سيوف الله مسلول وأبيض يستسقى الغمام بوجهه سمان اليتامى عصمة للأرامل يلد بلولاك من آل هاشم فهو من دوم في نعمة وفواضل لما دعت نصارى في نبيه وقم بما شئت ما يطحن فيه واحتكم وانسب إلى ذاته ما شئت من شرف وانسب إلى قدره ما شئت من عظم فإن فضل رسول الله ليس له أرض فيعرضان ناطق بهم لو نصبت قدره آياته عظما أيسمع حين يدعى دار السرمم ليمتعنا بما كان الوقول به أرسم علينا فلم نتو ولم نعم آية الورى فما معناه فليس يرى للقرب والبعد فيه غير منفحم كالشمس تعار للعينين من بعود صغيرة وتكل طرب من نوم وكيف يدرك في الدنيا حقيقته قام يا منتسل عنه بالحلم فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم من الذي مساقت ومن له الحسنى بقت محمد الهادي الذي عليه جبريل أبت محمد البشر لا أكل البشر بل وكل ياقوت بين الحجر لو كنت من شيء سوى بشر لكنت المنزل يوم بدر اللهم صل وسلم على من فاتيته لبديل إيجار براءة استهلال ومن خاتميته براءة المحكم والكمال اللهم صل على سيدنا محمد بحر أنوارك ومعدن أسرارك ولسان حجتك وطراز ملكك وإمام حضرتك وعروس مملكتك وخزائن رحمتك وطريق شياتك المتلذذ بتوحيدك إنسان عين الوجود والسبب في كل موجود حيا يعني خلقك المتقدم من ضيائك صلاة تدوم بدوامك وتبقى ببقائك صلاة لا منتهى لها دون علمك صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا وعن والدينا وأشياخنا وذرياتنا من يا رب العالمين لسادة من عزهم أقدامهم فوق الجباه إن لم أكن منهم فلي بحبهم منذ وجاه فبجاههم وبعزهم طيب لنا عيش الحياة واختم لنا بالخيرية من لا لنا رب سواه تهنية رديعي بمدحة شتيب المنطق البديع أبغي بها مؤملي يا ربنا صل على خير لنا ممن على السماوات العلى بإذن ربي العلي لن شار المولدي شار العلا وسوددي شر النبي أحمد شر ربيع الأول يرنت بلجي تيرو فايت ملنك ردي البارو
طف الصبي ربي إذ كان كاربي للأرض واشفي بكل خاتم معدلي. المشار الفرحي شرد بالترحي وفخر ذا والمرحي شرد ذي الأفضلي. شر الفلاح والسرور شر به ساد الدهور موشع بين شهور متوجه مكللي. المشار الفاتحي إغراق كون الفاتحي من خص بالفواتحي وحز خادم المللي. المشار الخاتمي شار النبي قاسمي وفاتح وخاتمي وآخر وأولي. شار الناصري للحق شار الأمري بالعرف شار ظاهري بكل واف أكملي. المشار الهادي لمن أجير شادي وقائد وحادي إلى الطريق الأمثلي. المشار السيدي لأحمر وأسود من حذر سبق سددي يوم اعتذار رسلي. قد كفى كلها أبعها وكلها بقوله أنا لها عند الشداد الوجلي. لها من خطة جوابه في الحطة من ربه سل تعطى واشفع لدينا تقبلي. المشار المصطفى صفوة كل مصطفى وخير عبد قد صفى من ملك أو مرسل. شهر خير الخلق شهر جميل الخلق شهر عظيم الخلق بالمحكم المنزل. شهر الذي آثره إلهه واختاره من حبه خيره عند انقضاء الأجل. الذي مسى قط ومن له الحسن فقط عليه جبريل وأباد بكل نور المعتلي. لن بليل اثنى عشر في ويوم الأغر وفي بذلك صار ونور أفقي الجلي. ألا لكل ما ظهر من خالق يذكر في كرافي البصر إلى مقام العلي. ما رأت من عجاب أبنة حين نسب سبابة ثم اقترى بسجدة المبتيل. Thank you.
وتدلى زوره كما ترى القصر في وحل الكسر بصدد المجدل. وغادت البحار وجفت الأنهار من أجله والنار قد طفئت من خجلي. جنهم في النكد لربيها بالرصد وعزلها المقعد من أجل خير رسلي. رنت الشيطان جراوي مشاني من أوضح القرآن جوز بما بيبتلي. منلوا الإفضال بأفضل رجالي في أفضل ليالي بالبلد المفضل. هم بخفي لطف وكفي منايب الدار ما أقعد لي الكلمة. أجب دعاهم وأجد بالذي طلبوا بجاه أحمد ما أصاب الخيرة. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى عالي حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله يا رب العالمين. الحمد لله.